كم عدد الممالك التصنيفية؟ هاجوري. 6 ممالك يا معلم. 6. ممتاز. ما هي الممالك حقيقية النواة التي تقع تحت فوق مملكة حقيقية النواة؟ ما هي؟ ما هي الممالك حقيقية النواة؟ معلمة هل أجيب أنا أم تختاري أخرى؟ هيا يا سما، تفضلي. شكرا يا جوري. الطلائعيات، الفطريات، النباتات والحيوانات. ممتاز. عدد الممالك التصنيفية التي سبق لك دراستها. يا أولى التي درسناها سابقا، ما هي الممالك؟ هروى. المملكة وفوق المملكة. نعم. ماذا درسنا من الممالك حقيقية النواة نحن؟ الفطريات ممتاز. بدائية النواة. الفطريات هذه من الحقيقية النواة، أنا لا أريد بدائية النواة. شبيهة بالنبات وشبيهة بالحيوان، ما هي هذه المملكة؟ الطلائعيات. والطلائعيات. طيب، شاهدي معي هذه الصورة. سمي الشكل الذي ظهر لك. الشكل هو، ما هو الشكل؟ هو يريدك أن تظلل الأرقام الفردية، لكن أتوقع أن الشكل واضح، صحيح؟ ما اسم الشكل الظاهر؟ جوري. أرنب. إلى أي مملكة يا جوري ينتمي الأرنب؟ مملكة الحيوانات. إلى مملكة الحيوانات. ممتاز. سندرس اليوم مملكة الحيوانات، وهي تقع تحت فوق مملكة حقيقية النواة. وهذه المملكة طبعا تمتاز بعدة مميزات. من تستطيع أن تذكر لي بعض مميزات المملكة الحيوانية من خلال دراستنا السابقة في الفصل الثاني؟ درسنا التصنيف الحديث ودرسنا نبذة عن كل مملكة. هل لها جدار خلوي؟ لا يا معلمة، لا ليس تحتوي على لها جدار خلوي. طيب، من حيث تغذيتها، هل هي ذاتية التغذية؟ غير غير ذاتية. ذاتية. غير ذاتية التغذية. إذا كل هذه المعلومات نعرفها عن مملكة الحيوانات. من حيث الحركة، ممتاز راما، ليست وحيدة خلية، هي عديدة خلايا. من حيث الحركة، هل هي متحركة أم ثابتة في مكانها؟ متحركة. متحركة. ممتاز. إذا هذه بعض الخصائص التي نعرفها سابقا عن مملكة الحيوانات. من تقرأ لنا حقائق في علم الأحياء؟ تفضلي يا جوري. تحمي شقائق نعمان البحر السمكة المهرجة من المفترسات، وتجذب الأسماك المهرجة أسماكا أكبر لتكون فريسة لشقائق نعمان البحر. توجد على لوامس شقائق نعمان البحر تراكيب لاسعة تسمى الأكياس الخيطية للسع الفرائس وشل حركتها. توجد طبقة من المخاط على قشور السمكة المهرجة لتحميها من لسع شقائق نعمان البحر. شقائق نعمان البحر. أحسنتي. طيب، ما نوع العلاقة بين الأسماك المهرجة وشقائق نعمان البحر؟ هل هي تطفل؟ هل هي تكافل؟ هل هي تعايش؟ ما نوع العلاقة؟ السمكة المهرجة تجذب الفرائس لشقائق نعمان البحر، وشقائق نعمان البحر توفر منزل مناسب للسمكة المهرجة. إذا ما نوع العلاقة؟ رغد. تكافلية. أحسنتي، تكافلية، تبادل منفعة بين السمكة المهرجة وشقائق نعمان البحر. ويوجد على السمكة المهرجة يوجد غشاء مخاطي يحميها من لسع شقائق النعمان، فتستطيع العيش داخل شقائق النعمان دون أن تتعرض للسع. على الرغم من أن جميع الحيوانات تتشارك المخلوقات الحية الأخرى في بعض الخصائص، إلا أنها تمتاز بصفات فريدة. سوف نقارن في هذه التجربة بين مخلوقين حيين لنحدد أيهما أكثر احتمالاً أن يكون حيوانا. طيب، سأعطيك حيوانين
لنقارن بينهم. الأول هو الأسد، والثاني هو مخلوق حي درسناه سابقا وهو الأميبا. تمام؟ طيب سنقارن بين الأسد والأميبا. هيا أولى، هل تذكري الأميبا التي درسناها في مملكة الطلائعيات والتي كانت تتحرك بالأقدام الكاذبة؟ أجل. طيب هيا الوصف، الأسد هل هو وحيد خلية أم عديد خلايا؟ عديد خلايا. عديد خلايا، ممتاز. طريقة التغذية، الأسد هل هو ذات التغذية أم غير ذات التغذية؟ غير ذات التغذية. طيب والأميبا؟ تذكري أنها من الطلائعيات الشبيهة بالحيوانات، هل هي ذاتية أم غير ذاتية؟ غير ذاتية. غير ذاتية التغذية. طيب كم عدد خلايا الأميبا كانت؟ وحيدة. وحيدة، ممتاز. إذن الأسد عديد والأميبا وحيدة. هنا غير ذات التغذية وأيضا هنا غير ذات التغذية. الحركة، الأسد يتحرك بواسطة الأقدام والأميبا الأقدام الكاذبة. ممتاز، الأقدام الكاذبة. الموطن البيئي للأسد الغابة أو اليابسة، والأميبا المياه المالحة. البيئات الرطبة عموما، والأميبا تعيش أكثر في المياه المالحة. طيب الحجم، الأسد أكبر من الأميبا، صحيح؟ نعم. التكيف مع البيئة، أعطيني أي صورة لتكيف الأسد مع بيئته. أي صورة للتكيف؟ أنيابه حادة لتقطيع اللحم مثلا، السرعة لصيد الفريسة، هذه صور عديدة للتكيف. طيب الأميبا؟ الحركة بالأقدام الكاذبة، هذه صورة من صور التكيف لجمع الغذاء أو للحصول على الغذاء. طيب أيهما أكثر احتمالاً أن يكون حيوانا؟ الأسد. أكثر احتمال أن يكون حيوانا لأنه عديد الخلايا وحجمه أكبر من الأميبا، فبالتالي هو أكثر احتمالا أن يكون حيوان. الفكرة العامة لهذا الفصل، تصنف الحيوانات بواسطة مستويات بناء أجسامها وتراكيبها وتكيفاتها وخصائصها. مملكة الحيوانات مملكة واسعة جدا، لذلك حتى ندرس مملكة الحيوانات لابد أن نقوم بتصنيف لهذه الحيوانات. سنصنف هذه الحيوانات حسب ماذا؟ حسب مستويات بناء أجسامها وتركيبها. الفكرة الرئيسية، الحيوانات مخلوقات حية متعددة الخلايا، حقيقية النوع، غير ذاتية التغذية، تعيش في بيئات مختلفة. أهداف درس اليوم، نلخص التكيفات التي هيأها الله تعالى للحيوانات حتى تتمكن من العيش في بيئات مختلفة، نربط بين التركيب والوظيفة في الحيوان، نميز بين مراحل التكوين الجنيني في الحيوانات. نبدأ بالهدف الأول وهو الخصائص أو التكيفات التي هيأ الله سبحانه وتعالى للحيوانات للعيش في بيئات مختلفة، والخصائص العامة للحيوانات. ما هي خصائص الحيوانات؟ سنظلل هنا الخصائص المتعلقة بالحيوانات بناء على دراستنا السابقة ومعلوماتك. هيا خصائص الحيوانات. أولاً، هل هي بدائية أم حقيقية؟ حقيقية. ممتاز، حقيقية. هل هي ذاتية أم غير ذاتية؟ غير ذاتية. غير ذاتية، ممتاز. هل جدارها الخلوي مكون من السيلولوز أم ليس لها جدار أم جدارها من الكايتين؟ ليس لها جدار. ليس لها جدار، ممتاز يا أولى. هل هي وحيدة أم عديدة؟ عديدة. عديدة، رائع. هل هي متحركة أم ثابتة في مكانها؟ متحرك. متحركة.
هل ليس لها أعضاء أم تعيش في بيئات مختلفة؟ تعيش في بيئات مختلفة. تعيش في بيئات مختلفة. ممتاز. إذا هذه هي خصائص الحيوانات حقيقية النواة، أي أن نواتها محاطة بغشاء نووي، غير ذاتية التغذية أي لا تصنع غذائها بنفسها، ليس لها جدار خلوي، وعديدة خلايا ومتحركة، وتعيش في بيئات مختلفة. اجتمعت مجموعة من الحيوانات عند الفيل، وأخذ كل واحد منهم يتحدث عن الغذاء والتغذية عند الحيوانات، وقد كان بعضها صادقا فيما قال وبعضهم كاذب فيما أخبر. اقرأي العبارات التالية ثم حددي أي من هذه الأقاويل صحيح علميا وأي منها مجرد ادعاء. في التغذية والهضم للحيوانات، هل جميع الحيوانات غير ذاتية التغذية؟ هل هذه حقيقة أم ادعاء؟ هارينات. حقيقة. حقيقة. ممتاز. جميع الحيوانات غير ذاتية التغذية. لكل الحيوانات أسنان تساعدها على تقطيع طعامها؟ هرامة. لا، ليست جميعها. ليست جميعها. يتم الهضم داخل خلايا كما في الإسفنج؟ صحيح، يتم الهضم داخل خلايا كما في الإسفنج. يتم الهضم داخل تجاويف خاصة كما في اللاسعات. تتغذى بعض الحيوانات بطريقة ترممية، أي عن الأجسام الميتة. ادعاء. طيب، نقول بعض الحيوانات اللافقارية متطفلة على كائنات حية أخرى. هل يوجد بعض من الحيوانات متطفلة؟ أجل. نعم، مثل الديدان اللي تعيش داخل الأمعاء، القمل، كل هذه من الحيوانات المتطفلة. الحيوانات المائية التي تعيش قريبا من سطح البحر ذاتية التغذية. لاحظي أنها حيوانات ادعاء. يتم الهضم داخل أعضاء خاصة مثل دودة الأرض والجمل. حقيقة. حقيقة. بعضها يتم الهضم داخل أعضاء خاصة. إذا في التغذية للحيوانات، وهي أول خاصية ندرسها، أن جميع الحيوانات غير ذاتية التغذية. قد تكون آكلة لحوم مثل الأسد، آكلة أعشاب مثل الأبقار، قارتة مثل الدب يتغذى على اللحوم والأعشاب. تتغذى بعض الحيوانات بطريقة ترممية. صحيح، بعض الحيوانات مثل ديدان الأرض تتغذى بطريقة ترممية على المواد الميتة أو الأجسام العضوية. بعض الحيوانات اللافقارية متطفلة على كائنات حية أخرى مثل الديدان التي تعيش داخل الأمعاء، والعديد من الحيوانات التي تعيش متطفلة. إذا في التغذي والهضم نتفق أن جميع الحيوانات غير ذاتية التغذية، هي لا تصنع غذائها بنفسها. يوجد بعضها، طيب كيف تحصل على غذائها؟ يوجد بعضها متطفل، وبعضها مترمم، وبعضها آكل لحوم، وبعضها آكل أعشاب، وبعضها قارثة. هذه طرق التغذية في الحيوانات. الهضم. بعد أن حصل الحيوان على الغذاء، كيف سيتم هضم هذا الغذاء؟ إما أن يكون الهضم داخل خلايا مثل الإسفنج، إما أن يكون الهضم داخل تجاويف مثل اللاسعات، وإما أن يكون الهضم داخل أعضاء متخصصة مثل دودة الأرض والجمل، يعني لديها جهاز هضمي متخصص يبدأ بالفم وينتهي بفتحة الشرج. إذا التغذي جميعها غير ذاتية التغذية، قد تكون آكلة أعشاب، آكلة لحوم، قارثة نعم، وآكلة ومتطفلة ومترممة. الهضم يكون إما داخل خلايا أو داخل تجاويف أو داخل أعضاء متخصصة. طيب. أخيرا سننتقل إلى الدعامة. انظري إلى الصورتين التي أمامك. مما تتكون الدعامة في جسم السنجاب والدعامة في جسم الحشرة. الدعامة هو الهيكل الذي يعطيها القوة والصلابة
يكون هيكلا إما داخليا أو خارجيا. في السنجاب، ما هو الهيكل الذي أعطى السنجاب الدعامة؟ العمود الفقري. العمود الفقري، ممتاز. وفي الخنفساء، ما هو الهيكل الذي أعطاها الدعامة؟ هل هو هيكل خارجي أم داخلي؟ هيكل خارجي. هيكل الهيكل خارجي. الخارجي. طيب افتحي كتابك الآن يا أولى على الدعامة. سأعطيك دقيقة لقراءة الدعامة وبعدها سنقارن بين السنجاب والخنفساء. معلمة صفحة كم الدعامة؟ حاضر، الآن سارة صفحة كم الدعامة؟ في صفحة 149. حسنا، شكرا فقط لك. الدعامة، اقرأيها سريعا ونعود. إذا انتهيتي ارفعي يدك. هيا أولى نبدأ. هي جزئية بسيطة فقط. طيب، ذكرنا أن السنجاب الدعامة له هو العمود الفقري والخنفساء الهيكل الخارجي. طيب، هل يمكن أن أصنف الحيوانات حسب نوع الدعامة في جسمها؟ إلى ماذا نعم. أصنفها؟ اللافقريات والفقاريات. ممتاز، نصنفها حسب دعامتها إلى لا فقريات وإلى فقريات. إذا إما أن تحتوي أجسامها على عمود فقري نقول أنها فقريات، وإما أن لا تحتوي على أجسامها على عمود فقري نقول أنها لا فقريات. بناء على ما قرأتي الآن سنضع كل خاصية هل هي من الفقريات أم من اللا فقريات. هيا، من تقرأ الخاصية الأولى وتضعها في مكانها المناسب؟ هيا رغد. الدعامة داخل الجسم الفقريات. ممتاز. هاسمة. الدعامة خارج الجسم اللافقاريات. ممتاز، اللا فقريات. هجوري. تقوي الجسم وتدعمه. اللافقريات. اللا فقريات والفقريات كلاهما يحتوي على هيكل يعطي الجسم القوة والدعامة، سواء كان الهيكل داخل الجسم أو خارج الجسم. من قرأت أيضا عن الدعامة تحافظ على سلامة الأنسجة الداخلية، هل هي فقريات أم لا فقريات؟ هي أولى جمانة، جنى، راما، رقية. أين أنتم؟ تحافظ على سلامة الأنسجة الداخلية يا جمانة. الفقريات، ممتاز، هي تحافظ على سلامة الأنسجة الداخلية، وأيضا اللافقريات تحافظ على سلامة الأنسجة، لأن الهيكل للحشرة يحافظ على ما بداخل هذه الحشرة. هارينات تساعد على تحريك العضلات. الفقريات. الفقريات، ممتاز. ينمو بنمو الكائن الحي، يعني لا يحتاج أن ينسلخ من الكائن الحي. فقريات. فقريات، ممتاز يا نوف. لا ينمو بنمو الكائن الحي، إذن اللا فقريات. رواء. كنت أريد أن أجاوب على السؤال الذي جاوبت عليه الآن. طيب، يمنع فقدان الماء من أنسجتها الطرية.
من التي تمنع فقدان الماء من أنسجتها الطرية؟ هي اللافقريات. ممتاز يا جولي. يحمي جسمها من المفترسات. الفقاريات. الفقريات، لا، اللافقريات لديها هيكل خارجي يحمي جسمها من المفترسات. هذا الهيكل الصلب للحشرة يحمي جسمها من المفترسات. إذا الحيوانات من حيث الدعامة تقسم إلى قسمين، إما تكون حيوانات فقرية وحيوانات لا فقرية. مهم جدا يا أولى أن نعرف الفرق بين الفقريات واللا فقريات. والفرق الرئيسي بينهم هو أنها تحتوي على عمود فقري، الفقريات، بينما اللا فقريات لا تحتوي على عمود فقري. طيب من حيث نوع الهيكل، الحيوانات التي لها عمود فقري كيف يكون هيكلها؟ داخلي أم خارجي؟ داخلي. داخلي، ممتاز. والحيوانات التي لا تحتوي على عمود فقري كيف يكون الهيكل؟ خارجي. خارجي، رائع. فوائد الهيكل. الهيكل الداخلي من فوائده يعطي الجسم الدعامة، يوفر دعامة للعضلات حتى تساعدها على الحركة ويحمي الأعضاء الداخلية. والهيكل الخارجي الذي يحيط بالخنفساء وبعض القشريات أيضا لديها هيكل خارجي وهي ليست من الحيوانات، يعطي جسمها يعطي الدعامة. جسمها ماذا؟ الدعامة، ويحمي أنسجتها الطرية ويمنع فقد الماء ويحمي أيضا جسمها من المفترسات. طيب الحيوانات التي تمتلك عمود فقري وهيكل داخلي، هل ينمو الهيكل مع نمو جسمها؟ نعم. نعم. ينمو مع نمو الجسم. أما الحيوانات التي تحتوي على هيكل خارجي مثل العقرب، هل ينمو الهيكل مع نمو جسمها؟ لا، تحتاج أن تنسلخ. تحتاج إلى أن تنسلخ، لا ينمو بنمو الحيوان. يحتاج الحيوان هنا أن يحدث له انسلاخ حتى ينمو له هيكل جديد ويستطيع أن ينمو الحيوان. إذن الحيوانات من حيث الدعامة تنقسم إلى قسمين، فقريات ولا فقريات. الفقريات تحتوي على عمود فقري وهيكل داخلي، واللا فقريات لا تحتوي على عمود فقري وتحتوي على هيكل خارجي. فوائد الهيكل الداخلي والخارجي واضحة يا أولى؟ هل واضح الجدول بالنسبة لك؟ هذا الجدول مهم جدا، المقارنة بين الحيوانات الفقرية واللا فقرية. أخيرا نريد أن نصنف هذه الحيوانات التي أمامك إلى فقريات ولا فقريات مع ذكر الهيكل داخلي أو خارجي. الأسد. أنا فقريات. هيا افتحي المايك وأجيبيني. الفراشة. لا فقريات. لا فقريات وهيكلها خارجي. الحمامة. فقريات. فقريات. الأخطبوط. لا فقريات. الحوت. فقريات. قنديل البحر. لا فقريات. لا فقريات. إذا إما أن تحتوي على عمود فقري وإما أن لا تحتوي على عمود فقري. إذا درسنا اليوم فقط خاصيتين من خصائص الحيوانات، هي التغذي والهضم والدعامة. في التغذي والهضم ذكرنا أن جميع الحيوانات غير ذاتية التغذية، والهضم يختلف، إما أن يكون داخل خلايا أو داخل تجاويف أو داخل أعضاء متخصصة. الدعامة قسمنا الحيوانات من حيث الدعامة إلى فقريات ولا فقريات، قارنا بين الفقريات واللا فقريات. غدا بإذن الله سنكمل بقية الخصائص للحيوانات. هل يوجد أي سؤال يا أولى؟